إن الجيل الذي لا يتعلم في مدرسة الحسين جيل دعة وخنوع وميوع، والجيل الذي يتخرج من مدرسة الحسين جيل صمود وتضحية وثبات. سلام على الحسين وعلى كل من كان في ركب الحسين. سلام عليك يا أبا الأحرار، سلام عليك يا أبا الثوار، سلام مثل شهد بالزلال وكالمسك الذكي وكاللآلي، سلام ألطف من الشمول وأحلى من الرضاب المعسول، سلام يحاكي صيتكم في المعاشر ويزري بعرف المسك والند عرفه فما هو إلا في الخواطر. قدمت أروع التضحيات فأسست أكبر الجامعات والأكاديميات، فظلت مدرستك نبراسا لا ينطفي ونجما به الأجيال تهتدي. جعلت من عاشوراء يوما لدراسة المبادئ والتضحيات، وجعلت من كربلاء ميدانا للعزة والشرف ويوما لسحق الظلمة والطغاة. عشت إماما ومت إماما وظل ذكرك في الخالدين إماما، وعاش قاتلوك أمواتا ومات ذكرهم أحياء وأمواتا. فما أعظمك من إمام وما أعظم أنصارك من رجال، وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. فأعظم بمقامك في العالمين. سلام عليكم في الخالدين.